تنطلق رحلتنا الى ملعب احمد بن علي باش نتفرجوا في ماتش الجزائر والسودان. donc كيما تشوفوا، هذوما الجماهير الجزائرية حاضره وباش نمشي تويكا لل stade. donc احنا توا باش ناخذوا الخط الاصفر وبعديك نبدلوا. انا باش نطلعوا مع الجماهير ونشجعوا معنا. déjà احنا ماشيين كتونس، يعني لابس الكل باش نشجعهم. تو هاكم تشوفوا، ومن بعديك نمشيو معناها للستاد. هذا هو الماتش، الجزائر والسودان. هيا انا وصلنا توا حتى هاكم تشوفوا، فما برشا جمهور وكله، مازالت العباد تجي، لكن ما فماش جو، مازلت مانيش قاعد نحس فما جو. وصلنا لاستاد احمد بن علي، هذا هو استاد كما نشوفوا فيه، استاد احمد بن علي، وهذه الجماهير الجزائرية كلها متوافده للملعب. استاد كبير على الاخر، مزيان، مختلف على استاد البيت. انا جينا ناكلوا في الساندويتش نتاعنا قبل ما ندخل الاستاد، على خاطر الاستاد ما فيهوش حاجات بالحق باهيه واسمائهم غالية برشا. donc خذينا الساندويتشات نتاعنا وجينا للظل. راكم تشوفوا معناها قدام الاستاد الكل قبل ما ندخلوا، خاطر التفتيش ما يخليكش تدخل ماكله الجمله، لازمك obligé عليك تشري من الاستاد معناها من داخل. خذينا شاورما خذينا على الاخر. باش نعطي نقطة لقطر في الحاجة هذيا عجبتني على الاخر، اللي هي سهولة الوصول لكل شيء. par exemple الاستاد هذايا اللي تشوفوا فيه توا، استاد هذايا شوف من غاديك محطة المترو اللي جينا فيها معناها الاستاد، ومن هنا مول، معناها شوفوا كيفاش مول، استاد، محطة نتاع مترو ومحطة نتاع باص، كل شيء بالحق مربوط ببعضه، معناها طريقة الوصول للحاجات سهلة على الاخر. نقطة القطر على خاطر شفتها في استادات الكل هذايا الكل، وبالمرتاح معناها توصل الاستاد، ما فماش مترو، فما بيوس، فما car، معناها بالحق حاجة محلاها على الاخر. ودخلنا داخل الملعب وهذه هي الاجواء داخل الملعب سخونة على الاخر، لكن نشوف الجمهور السوداني هو اللي مشعلها، الجمهور هنا نار نار نار. هاكم تشوفوا الجمهور بالغادي نتاع السودان، فما من هنا جمهور على الاخر. الجزائريين مازالوا ما همش حارين، مازالوا ما همش سخان، ان شاء الله يدخلوا في الطرح كجمهور. اجواء مزيانه على الاخر داخل الملعب. هذا هو كاس العرب، هما تويكا باش يدخلوا الاعلام، علم السودان وعلم الجزائر الشقيقة. وبالطبيعه احنا دخلنا معنا العلامات وكل، وتوانسه حاضرين ماتش الجزائر. فما برشا راهم توانسة حاضرين هنا يشجعوا في الجزائر، كيما تشوفوا زاد فما جزائريين يجيو الماتش تونس معناها وكل، كي نلعبوا ضد فرق اخرين. النشيد الوطني الجزائري. الثاني. هاو الجمهور خرج توا في وسط الملعب البرا وين شيرة المطاعم وكل. donc الجمهور، الماتش تعدى الحق محلاه على الاخر، شفنا فيه برشا كوره، شفنا فيه برشا كورة بالحق. لعب منتخب السودان زاد بالحق منتخب قوي، معناها يكون عنده في الدفاع ما نحكيوش، نحى برشا فرص للجزائر. وجمهور الجمهور السوداني بالحق مشعل الملعب، مشلعه على الاخر، عاطي روح على الاخر بالحق. ما باليش الجمهور السوداني بالطريقة هذه باش يكون حاضر فيه جو. ونحكيو زاد على الجمهور الجزائري، خاطر بالحق زاد مشلع على الملعب على الاخر، مشعله. الجمهور الجزائري حاضر بقوة في المباراة هذيا، ما شاء الله عليهم. ان شاء الله مربوحه بالطبيعة اخواتنا الجزائريين، خاطر انا جاي نشجع في منتخب الجزائر. هيا نرجعوا للاجواء المجنونة نتاع ملعب الجزائر والسودان، يلا. هاي تويك من هنا الجول هذايا نتاع السودان اللي تشوفوا فيه، الجول نتاع الجزائر، يا رب الجول نتاع الجزائر من هنا. اجواء حماسية على الاخر. هاي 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 كويس، هاي جرى هاي. فرصة أخرى للمنتخب السوداني. أوه. هاي سلكة. سيء، مازال قداش؟ مازال أقل من 3 دقائق. قداش زاد هو؟ هاي زاد 5، donc مازال أقل من دقيقتين، أقل من دقيقتين ويوفى الماتش معناها الكل. الماتش باش يمشي للتعادل ان شاء الله، يماركيو الجزائريين، لكن صعيب برشا على خاطر السودان بالحق منتخب واقف مليح. ونهاية المباراة ما بين السودان والجزائر، وخرج التعادل، خرجوا زوز تعادل. هاكم تشوفوا full time 0-0. خرجوا تعادل. ان شاء الله في الماتش الجاي، ان شاء الله الماتش الجاي. ماتش مزيان برشا، لكن بالحق المنتخب.